واش راكي يا مولات الزنود؟ راكي لاباس؟ راكي بخير؟ اليوم جبت لك محجوبة، واش نقول لك، ما فيهاش ولا ذره عجين. جيبي ثلاث بيضات، شوية تاع fromage régime، شوية تاع ملح، وديري ثلاث مغارف تاع حمص مرحي تاع الكرانطيطه، فهمتي؟ وديري الملح، وديري حوالي نص كاس تاع ماء. المهم تيا خلطي وشوفي يجي القوام تاعو كيما تاع الكريب. هذا واش نحتاجو فيها، ساهله. تحبي تزيدي مغرف تاع خل تزيدي، ومن بعد ضربيهم كامل في الخلاط، وجيبي مقلاة ما تلصقش، ديريهم في المقلاة تاعك. وقبل ما ديريهم حاولي دهني المقله تاعك بشوية الزبدة تاع البقر، ومن بعد ادهني المحجوبه تاعك بالزبده، ومن بعد ديري الحشوه عادية تاع المحاجب اللي هي المختومه، وديري شوية فرماج اللي درتو لكم في القناة مطبخ ايمان ديزاد. اللي مازال ما دخلتش غير تدخل، بزاف وصفات وبزاف ريجيمات روعه يا البنات. هيا شهيتكم في الجنه، هيا يا واحد المكراشه.